أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي إلا بالله، ولا توكلي ولا اعتصامي إلا بالله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها تقدست أسماؤه وعظمت آلاؤه وجلت صفاته، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا إلى الله محمد رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. معاشر الإخوة الكرام، كنا في جلستنا الماضية من مجالس اللمح البدرية على المقدمة الجزرية قد وقفنا على أول الأبيات أو الأبيات الأول من أعظم باب وأدق باب وأشق باب وأعن باب، وهو باب مخارج الحروف. نبهنا أصالة على أن الأصل في تعلم ترتيل كتاب الله ضبط المخارج والصفات، وأن الأصلين العظيمين اللذين على أساسهما يضبط هذا العلم هما أصل المخارج والصفات. يعني تعلم ما شئت، واضبط ما شئت، وأتقن ما شئت، إذا كانت مخارجك بعيدة عن سنن العرب وعن سنن العرب في كلامها فلا عبرة بهذا، وإذا كانت كذلك صفاتك في النطق بالحروف بعيدة عن سنن العرب في الكلام فلا عبرة أيضا بهذا. لذلك دائما من الأصول المهمات والقواعد المهمة جدا التي ينبغي لطالب علم الترتيل أن يجعل همه وشغله الشاغل في ضبطها وإتقانها ما تعلق بالمخارج وما تعلق بالصفات. عرفنا مسمى المخرج وأنه الموضع والحيز الذي يخرج منه كل حرف من حروف اللغة العربية. بينا اللمحة الثانية المتعلقة بأن الأصل والقاعدة الكلية أن لكل حرف من حروف اللغة العربية مخرج خاص به، لكن العلماء سواء علماء اللغة والأصوات تبع لهم وعلماء الترتيل حاولوا بقدر المستطاع لملمة شتات مخارج الحروف في مخارج رئيسية، فجعلوها 10 وجعلوها 16 وجعلوها 17، ثم جعلوها اختصارا واعتصارا وجمعا للكليات في 5 مخارج رئيسية: الجوف، الحلق، اللسان، الشفتان، ثم الخيشوم. طبعا في جلستنا الماضية بدأنا بالحروف الجوفية وسميناها بالحروف المادية وسميناها بالحروف الهوائية، ونظرنا إلى مسمى الموضع فسميناها جوفية، الألف اللينة التي لا تكون إلا لينة، ثم الواو متى ما سكنت وكان قبلها مضموم، والياء متى ما سكنت وكان قبلها مكسور. إذن هذه جوفية لخروجها من المخرج الحكمي وليس الحقيقي وهو الجوف، الفراغ أو الحيز الموجود في الحلق وفي الفم. ثم تخرج ثم عندنا أيضا بعدها مباشرة سميناها كذلك بالحروف المادية لأنه يمتد بها صوت الحرف، فأي حرف من حروف اللغة العربية نريد مده نأتي بهذه الحروف، فهذه كوظيفة لها. ثم هيئتها وكيفيتها في النطق انتهاء الهواء بالنطق فيها، لذلك سميناها للهواء تنتهي، أي الهوائية، بمعنى لا بد من عدم حبس وقطع الهواء، بل لا بد من إتمام خروجه حتى تخرج هذه الحروف واضحة بينة. بعدها تكلمنا عن الحروف الحلقية نسبة إلى الحلق، وقسمناها إلى 3 مواضع بالنظر إلى الشفتين: أقصى الحلق وهو أبعد ما يكون ويخرج منه حرفا الهمزة والهاء، ثم وسط الحلق ويخرج منه في منطقة لسان المزمار العين والحاء، وبينا تموضع هذه اللحمة العجيبة التي لها تأثير كبير جدا في الجهاز الصوتي لدى الإنسان، ثم أدنى الحلق مما يلي جذر اللسان وأقصى اللسان، ويخرج منه ماذا؟ يخرج منه حرف الغين وحرف والخاء، وهذان الحرفان تجد بعض العلماء عدوها من الحروف اللسانية، ولكن الصحيح والذي عليه مدار أهل العلم وأهل الترتيل وعلماء اللغة أنهما تابعان للحلق. ثم ثلثنا بعد ذلك في ختام جلستنا وتحدثنا عن الحروف اللهوية، وهي الحروف التي تخرج من اللهات في جذر اللسان مع ما يحاذيه من الحنك اللحمي. في تلك المنطقة بالذات يخرج حرفان 2، حرف مستعلي ومفخم وهو حرف القاف،
يعني أقصى أو جذر اللسان مع ما يليه من الحنك، مع انغلاق للمخرج والتقعر للسان في الوسط واستعلاء لهذا الأقصى أو لهذا الجذر، ثم معه وتحته وأسفل الكاف. لذلك قال الناظم رحمة الله تعالى عليه: أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل. معنى أسفل مخرج القاف قليلا يوجد حرف الكاف، وهو حرف لا ينغلق معه المخرج تماما، ولكنه لوجود توابع الهمس والخروج النفس فيه، لذلك لا نجد انغلاقا تاما للمخرج في هذا المقام. اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سنجلس جلسة دقيقة جدا تتعلق بجملة من الحروف العربية التي تخرج من المخرج الثالث، وهو أكبر مخرج على الإطلاق من المخارج الرئيسية، وهو اللسان. هذه اللحمة العظيمة وهذا الموضع أو المخرج العظيم يعني يجمع لنا 5 مخارج أو 10 مخارج كاملة، يجمع لنا يعني حيزا عظيما أكثر من تقريبا من 50% أو نصف مخارج الحروف العربية، إلا وتجدها تحوم حول هذا المخرج، وهو ما يتعلق باللسان. نفصله ونجزئه إلى مواضع أو أجزاء معينة. فعندنا أقصى اللسان مما يلي الجذر يسميه أقصى، وعندنا الحافتين، حافة يمنى وحافة يسرى، ثم الحافة اليمنى فيها أقصى من الخلف مما يلي الحلق، وعندنا أدنى. وبالتالي دائما نحتاج إلى ضبط المصطلحات. عندما أقول أقصى اللسان شيء، وعندما أقول أقصى حافة اللسان شيء، وعندما أقول أدنى حافة اللسان شيء، وعندما أقول وسط اللسان أو شجرة اللسان فأقصد كذلك بالمنطقة المستعرضة التي يعني تشبه الشجرة في رسم تلك العروق الدقيقة جدا فيها. ثم عندي طرف اللسان، ثم عندي دلق اللسان، وهو ما استدق من رأسه وما استدق من طرفه. فهذه كلها نحتاج إليها، كل هذه المسميات، الأقصى والحافة ومنتهى الحافة وأدنى الحافة وأقصى الحافة وطرف اللسان وذلق اللسان ومستدق اللسان، كلها نحتاج إليها. مع ماذا؟ مع ما يحاذيها من الحنك العظمي واللحمي، وأيضا مع ما يحاذيها من اللثة، وهو اللحم الذي ينبت فيه السن، ليس اللثة كما هو شائع للأسف الشديد في كلام العوام، لا بل هي اللثة، هكذا اللثة. مع كذلك ما يتعلق بالأسنان، سواء الثنايا ثم الرباعيات وليس الرباعيات، ثم الضواحك والنواجذ، وهكذا. كل هذه المسميات نحتاج إلى ضبطها، حتى عندما نتكلم عن مخرج أي حرف من الحروف يكون عندنا تصور واضح جدا وانقداح واضح جدا للمعنى الحقيقي. إذن بدأ الإمام ابن الجزري رحمة الله بتفصيل عجيب، وهو فتح من الله عليه في بيان ترتيب هذه المخارج من أقصى، ويتقدم حتى يصل بإذن الله عز وجل إلى طرف اللسان. ماذا قال بعد ذلك؟ قال والوسط. إذن في بداية البيت عندنا أسفل والوسط. أسفل على من تعود على ما قبلها وهي الكاف، لأن مخرج الكاف أسفل قليلا من مخرج القاف، هكذا. إذن بعدها ننتقل إلى وسط أو شجرة ما استعرض واستعرض من عضو اللسان نسميه الوسط أو الوسط. والوسط فجيم، الشين ياء. إذن عندنا من وسط اللسان مع ما يحاذيه من الحنك عندنا تخرج 3 حروف. لاحظوا معي، الجيم والشين والياء. يتصعد هذا الوسط ويتصل بقبة الحنك مباشرة، فيخرج لنا 3 حروف: أج، أج، أش، يا. إذا لاحظوا معي، نبدأ بحرف الجيم. حرف الجيم من اللمح المفيدة جدا التي ينبغي لضابط مخارج الحروف، هو أنه حرف منغلق في مخرجه تماما، منغلق تماما في مخرجه، بمعنى أن مخرج الجيم مقفول على التمام، مقفول بحيث يلتصق مباشرة الوسط ويتصعد ذاك الوسط كمثل قبة يتصعد ويلتصق بالحنك فوقه مباشرة مع انقفال تام للمخرج. إذن ماذا نفعل؟ نحتاج إلى ماذا؟ نحتاج إلى اضطراب واهتزاز، لذلك تأتي القلقلة في الجيم لأجل إتمام إخراج الصوت في النطق به.
إذا من اللمح المهمة جدا في حرف الجيم التي ينبغي أن ننتبه لها هو مسألة انقفال تام للمخرج عند النطق به، على عكس الشين التي فيها تفشي على رأي بعض أهل العلم، وفيها همس وفيها رخاوة، وبالتالي دائما نجد وجود فتحة قليلة يخرج منها الهواء، وبالتالي يخرج معها الصوت بين وسط اللسان يعني أقبل قليلا ومن الأمام قليلا فيما يتعلق بالجيم، مع بقاء تلك الثغرة فيخرج حرف الشين واضحا سالما بينا في هذا. فنقول أش مع وجود الهمس كما قلنا فيه وجود الرخاوة في هذا المقام. إذن انتبهوا بارك الله فيكم، لأن الجيم ينغلق معها المخرج تماما، والشين ينفتح معها جزءا يسيرا، ثم تأتي الياء ياء. ولكن أي ياء؟ ألم نتحدث عن الياء في حروف الجوف؟ تحدثنا عنها، ولكن تلك هي الياء المادية، تلك هي الياء الساكنة المكسور ما قبلها. إذا كانت الياء متحركة يا يو يي، عندما تكون متحركة فإن عندنا انفتاح أكثر وخروج واضح مع تصاعد وسط اللسان نحو الحنك الأعلى، فتنبهوا يرحمني الله وإياكم. إذن على أن بعض أهل العلم جمع بين الياء المادية وبين الياء المتحركة في مخرج واحد، وأرادوا الاختصار في هذا، ولكن الصحيح كما قلنا أن الياء المتحركة هي ياء شجرية تخرج من شجر اللسان ومن وسط اللسان باستعلاء توسطه دون أن ينغلق المخرج معها تماما في هذا المقام. إذن عندنا والوسط فجيم الشين ياء، هذه حروف تسمى بالحروف الشجرية لأنها تخرج من شجر اللسان ومن وسط اللسان ويستعلي معها. وفرقنا بين طريقة النطق بالجيم وطريقة النطق بالشين وطريقة النطق بالياء. فقط في مسألة الجيم انتبهوا بارك الله فيكم، لأن الجيم بالذات هناك بعض الناس ينطقون فيقولوا جاء أو يقولون جاء، خطأ هذا لا بد من ماذا؟ لا بد من انغلاق ثم اهتزاز، فنقول جاء يا جعلون يا ج وسط اللسان كما قلنا في هذا المقام، وليس يعني انحباس تام، بل لا بد من فتح للمخرج بسبب الاهتزاز والاضطراب، أي القلقلة التي تحدث في هذا المقام. بعده ننتقل إلى ملك الحروف، هكذا يسمى ملك الحروف، حيث تنسب اللغة إليه فتسمى لغة الضاد. وكانت العرب إذا رأت الرجل ينطق اللغة نطقا فصيحا قحيحا صحيحا كحيحا تسميه صاحب لغة، تسميه العرب ماذا؟ صاحب لغة، ويقال عنه صاحب ضاد، بمعنى أنه فصيح في نطقه. لذلك ما اهتمت العرب ولا شرفت ولا يعني عظمت رجلا كما عظمت صاحب الضاد الذي ينطق فيها بطريقة صحيحة، وهو كما قلنا سيد وملك الحروف في هذا المقام. ما هو مخرج هذا الحرف؟ قال والضاد من حافته إذ وليا. طبعا تلك الألف في وليا حتى لا يقع خلط ليست للتثنية، وإنما هي لإتمام القافية، لأنه لا بد من مراعاة الوزن والقافية. إذن الضاد من حافته، الهاء على من تعود؟ نحن نتكلم عن اللسان، تمام؟ إذن من حافة اللسان إذ وليا، حال كون تلك الحافة موالية ملامسة مزاحمة للضراس من أيسر أو يمناها. إذن مخرج الضاد حافة اللسان من أقصاه إلى منتهاه، لاحظوا من أقصى حافة اللسان إلى منتهاه، ملامسة للأضراس بحيث ينغلق معها المخرج تماما. لاحظوا معي، هذا هو اللسان. انتبهوا معي، عندما ننطق بالضاد هكذا يحدث لنا هكذا، وكأنه عندما يريد أن يخرج الصوت، لنفرض أن هذا مباشرة هذا هو الحنك وهذا هو اللسان، فيحدث هكذا انغلاق تام. إذا الصوت ماذا؟ سيأتي من أقصى اللسان من الخلف، لا بد أن يندفع. لاحظوا معي، ستلامس الحافة اليمنى والحافة اليسرى الأضراس من اليسار ومن اليمين معا، أو من اليسار أو من اليمين، لأن الضاد تخرج من حافتي اللسان مع ما يحاذيها من الأضراس، أو من حافة اللسان اليسرى وهو أفصح وأعن وأعسر، أو من اليمنى وهو أخف وأيسر، أو من الحافتين معا وهو أشهر وأكثر.
إذن يجوز لنا الطرائق الثلاث: الحافتين معا وهو الأشهر والأكثر، الحافة اليسرى وهو الأدق والأعن والأعسر ولكن ضاده فصيحة جدا، ومن الحافة اليمنى وهو الأيسر والأدون تطبيقا إن صح التعبير. إذن قلنا لاحظوا معي ينغلق المخرج في الضاد، أض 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 هكذا. إذا ماذا يفعل الهواء؟ سيدفع سيدفع فيحدث للسان وكأنها منطقة ملامسة فيندفع طرف اللسان إلى لحم الثنايا ويضغط الطرف على ذاك اللحم، وكأن حركة اللسان تكون عند حال الاستطالة. ذلك الاستطالة من الطول، من تمدد الصوت، من الصفات التي سنتعرف عليها. صفة الاستطالة تمدد الصوت عند النطق بحرف الضاد. إذا لاحظوا فيحدث تلك الحركة أض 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 أض. إذن وتلاحظ وكأن كل الجهة هذه يغلقها اللسان تماما مع ضغط يحدث أو ملامسة تحدث للطرف. الآن من اللمح المهمة جدا في حرف الضاد، انتبهوا معي، استعمال الحافتين معا يعني أولى عندنا مما تعلمناه وتلقيناه عن مشايخنا. انغلاق المخرج من جميع الجهات حتى يحدث الضغط، لأن إذا لم ينغلق المخرج فهذا للأسف الشديد سيؤدي إلى عدم الاستطالة وعدم يعني ذاك الانفجار، وكأن انفجار أض هكذا، أض أض والأرض هكذا. إذن عندما ينغلق المخرج نحتاج إلى دفع المقدم أي الطرف نحو أصول الثنايا. وثمة لمحة مهمة جدا، وهو أنه فرق بين الملامسة والضغط. منطقة الضغط التي يقع فيها الانفجار هي الحافة من الأقصى، يعني الجهة الخلفية من وسط اللسان إلى الخلف، هذه تسمى منطقة الضغط. منطقة الملامسة هي الجهة الأمامية، طرف اللسان لا يضغط حتى لا نقع في الضاد الضائية، وحتى لا يأتي ما يسمى عند بعض العوام هداهم الله وللأسف يقنن له كثير من القراء ما يسمى بضاد تشبه الدال المفخمة، ولا الضالين ولا الضال. ماذا فعلت؟ فقط دا فخمها فصارت ضا. هذا لا يجوز ولا يليق بأهل اللغة، فكيف بأهل القرآن في هذا المقام؟ إذن ما هو السبب الذي يجعلنا ننطق بالضاد كأنها دال مفخمة؟ أن يجعل الإنسان ضغط اللسان من الجهة الأمامية فيقول غير المغضوب عليهم ولا الضاء ولا الضاء ولا الضاء. لا أبدا أبدا، بحيث يبقى هنا اللسان في حالة راحة تماما من الخلف. هذا خطأ شائع، وأنا أستفصل وأفصل وأدقق على هذه النقاط المهمة جدا، لأنها من الأخطاء الشائعة التي لا بد من الانتباه لها في هذا المقام. بارك الله فيكم. إذن اللمح الجامعة لحرف الضاد: ما هو استعمال الحافتين أولى في هذا المقام، ثم انغلاق المخرج تماما بحيث يكون ثمة غلق للجهة اليمنى والجهة اليسرى من الحافة مع الأضراس، ثم التفريق بين منطقة الضغط الخلفية التي تؤدي إلى الانفجار الصوتي ومنطقة الملامسة أو التماس الأمامية، ثم اللمحة الرابعة وهو الدفع الذي يحدث للهواء بسبب انغلاق المخرج فيدفع أقصى اللسان ليتقدم ويمشي تمشي تلك الحواف مع الأضراس والأسنان إلى مقدمة اللثة التي تغرس فيها الأسنان من الجهة الأمامية. هذه هي الطريقة التي نرجو من الله عز وجل لطلبتنا الكرام مراعاتها. بعد ذلك ننتقل مباشرة إلى الحروف المتعلقة بطرف اللسان، ولكن من الجهة الأمامية، ليس حافة اللسان وإنما الحافة من الجهة الأمامية. فقال الناظم رحمة الله تعالى عليه: واللام أدناها. الهاء على من تعود هنا على حافة اللسان، معناه اللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت اجعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا. هذه الثلاث حروف وهي اللام والنون والراء جيران، حروف تجاورت مع بعضها البعض، وكلها تخرج من
من أدنى حافة اللسان. أدنى حافة عندما نقول أقصى معناه من الخلف، أدنى معناه من الأمام، أقرب ما يكون إلى طرف اللسان الأمامي أو إلى الشفتين. فأدنى حافة اللسان، واللام أدناها لمنتهاها مع ما يحاذيها من الحنك واللثة. إذن يخرج عندنا حرف اللام. ولاحظوا بالنسبة لحرف اللام ثمة لمحة مهمة جدا، هو أن ننتبه من ملامسة أو مقاربة مخرجه لمخرج النون، فيقع عندنا ما يسمى بانحراف المخرج. هذه صفة مذمومة لا يجوز الإتيان بها، بمعنى أنه لا بد من ترك فتحتين على اليمين وعلى اليسار لخروج النفس وخروج الصوت، فنقول سل سل. لاحظوا معي عندما ننظر إلى تموضع نجد الطرف تصعد نحو أصول الثنايا أو اللثة مباشرة فيها إلى اللثة، والتصق بها مع ماذا؟ مع تنزل الأقصى أو تنزل أقصى اللسان، فنقول سل سل سل، مع وجود الفتحة عن الجهة اليمين من جهة اليمين ومن جهة الشمال. لكن إذا اقتربنا من مخرج النون فإننا سنكون في هذه الحالة يعني وكأننا انحرفنا بمخرج اللام إلى النون، وتصير النون فيها غنة، وهذا خطأ شائع نسمعه كثير عند الطلبة. الآن في مسألة الانحراف وسيأتي تفصيلها بإذن الله عز وجل، عندنا انحراف المخرج وعندنا انحراف الصوت. انحراف الصوت وانحراف الهواء هذا مطلوب في الإتيان بحرف اللام، وسيأتي بإذن الله التفصيل فيها أكثر في باب الصفات. أما انحراف المخرج فهذا لا يليق ولا يجوز، وهو من الأخطاء الشائعة. مباشرة تحت مخرج اللام يوجد حرف النون، والنون من طرفه تحت، يعني تحت دائما تعود على ما قبلها، هذه فوق وتحت وأمام كلها نسب. بالنسبة لماذا؟ بالنسبة إلى حافة اللسان عند اللام، تحت منها مباشرة النون، وهو يخرج من حافة اللسان من منتهاها من أدنى حافة اللسان في المنتهى مع ما يحاذيها من اللثة، ولكن مع مراعاة الجزء المكمل والجزء المكمل. انتبهوا، النون هذه حرف خاص عند العرب وفي لغة العرب، لأنها دائما تصحب بغنة، وغنة مخرجها الخيشوم، فنحتاج فيها إلى عضوين اثنين عند النطق بها. نحتاج إلى عضو مكمل وهو الخيشوم، لأنه لا يمكن أداء النون دون تدخله، وعضو مكمل وهو منتهى الحافة مع ما يحاذيه من اللثة. فلا بد، يستحيل أن ننطق بحرف النون دون مراعاة لذاك الجزء المكمل، وهو ما تعلق بالخيشوم في هذا المقام. فتنبهوا بارك الرحمن فيكم، ونفعنا الله وإياكم بهديه وسننه في هذا المقام. إذن مسألة النون بالذات نحتاج فيها إلى ماذا؟ إلى جزء مكمل وكأنه يكمل فقط به النطق، وهو الجزء اللساني، وجزء مكمل وكأن العمدة عليه وهو ما تعلق بالخيشوم. آخر حرف بإذن الله من الحروف الثلاثة المتجاورة حرف الراء، وهو من أدق الحروف ومن أكثر الحروف شيوعا للأخطاء للأسف الشديد عند النطق بها. حرف الراء ها هنا في هذا المقام انتبهوا له. حرف الراء ماذا قال فيه الناظم؟ قال والراء يدانيه، المداناة بمعنى المقاربة، يعني يقارب مخرج النون ولكن لظهر أدخل، بمعنى طرف اللسان من جهة ظهره مع ما تعلق بمنطقة اللثة مع قعر الحنك في هذا. إذن فنقول بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. الناس في النطق بالراء على 3 مذاهب. أناس يبعدون طرف اللسان عن منطقة الضغط ما تعلق باللثة في هذا المقام، فيقولون بسم الله الرحمن الرحيم، الره، يعني تكون الراء تسمى الراء العائمة، تعوم، معناها ليس ثمة منطقة يرتكز عليها طرف اللسان من جهة الظهر. هذا خطأ شائع وسمعناه كثيرا من الطلبة، فيقولون ره، هذا لا يجوز، هذه خطأ شائع جدا. وعندنا الراء الصامتة المكررة مضغوطة جدا، يعني بحيث يتم الضغط ولكن مع إقفال المخرج تماما، فنقع في صفة التكرير، فيقول الراء، وهذا خطأ شائع. إذن ما هي الراء الصحيحة القحيحة العربية المعتمدة؟ هي الراء التي يعني يقع فيها طرف اللسان على ما يحاذيه
من اللثة من جهة القعر، ولكن مع بقاء فتحة. تلك الفتحة هي التي يخرج منها الصوت، فنقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. لاحظوا اللسان على شكل هلال، هذا الظهر يتصل مباشرة بالمنطقة التي تحاذيه دون ضغط شديد، فتعطينا راء عربية صحيحة، بسم الله الرحمن الرحيم، دون استعمال للشفتين. لأني رأيت بأم عيني كثير من الطلبة يستعملون الشفتين للأسف الشديد، فيقولون بسم الله الرحمن الرحيم، وهذا لعمري في القياس شنيع، فتنبهوا يرحمني الله وإياكم. هذه بعض من اللمح التي وقفنا عليها في بعض مخارج الحروف. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم للإتقان وللإحسان وللثبات والتمام. وإلى مجلس آخر من هذه المجالس المباركة نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته.